اهلا بيكم في فيديو جديد. والنهارده هنعمل مع بعض الشنطة الجميلة دي. الشنطة اسهل من السهولة، حجمها حلو، تخلص معاكي بسرعة جدا جدا. يعني اعتقد فيها كل المواصفات اللي تخليكي تفتحي الفيديو وتشتغليها دلوقتي حالا، غير انها تنفع باي نوع خيط عندك، وكمان تنفع من بواقي الخيوط. انتي بقى تقدري تليقي الالوان على بعض، غير انها بصوا واسعة ازاي من جوه. في بقى زرار احمر كده تحت الفيديو مكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، ياريت تضغطي عليه. ضغطي كمان على الجرس عشان يوصلك اي فيديو بنزله. لايك بقى وشير، واكتبي لي رايك في كومنت، وعرفيني بتشوفيني من اي مكان. انا هنا استخدمت خيط مكرمية مصري. انا عايزه اقول لكم ان دي بواقي خيط عندي، تقدري بقى تستخدمي اي نوع خيط متاح عندك. واستخدمت ابره رقم 5.5 مللي. وعشان اعمل الوردة، اول حاجة بدأت وعملت دايرة سحرية، بلف الخيط اكس كده على صوابعي ومن قدام متوازي، وبعدين بدخل كده بالإبرة واسحب الخيطة اللي جوه، بوسع كده الدايرة شوية عشان تكفي الغرز، وعملت سلسلة. وبعدين هشتغل جوه الدايرة، هشتغل 12 غرزة نص عمود. بلف الخيط على الإبرة، بدخل جوه الدايرة وبسحب خيط، بيبقى عندي 3 لفات على الإبرة، بسحب كده الخيط منهم هما التلاتة. ودي كده معانا أول غرزة. بلف الخيط على الإبرة، بدخل جوه الدايرة، بيبقى معانا 3 لفات على الإبرة، بسحب الخيط منهم التلاتة. دي كده تاني غرزة. دي 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، واخر غرزة 12. يبقى انا كده عملت كام غرزة؟ عملت 12 غرزة نص عمود. بمسك بقى الخيط القصير ده كده وبشده جامد عشان يقفل معايا قلب الوردة. كده خلاص خلصنا قلب الوردة ومعانا 12 غرزة نص عمود. بقفلها بقى في اول غرزة نص عمود عملتها، بدخل تحت الحلقتين، بسحب خيط وبعمل غرزة منزلقة، بعدين بعمل سلسلة لتأمين الخيط، وبعدين بفصله. هفصل الخيط واطلعه من الغرزة، ويبقى انا كده خلصت قلب الوردة. هبتدي السطر التاني في الوردة وهعملها بلون مختلف. هعمل ايه؟ اول حاجة هعمل عقدة بداية، وهاجي كده تحت اي حلقتين كده من ال12 غرزة اللي انا عملتهم، وبعدين هسحب الحلقة اللي انا عملتها دي كده وهعمل سلسلة. هعمل بقى ورق الوردة بتاعي. هلف الخيط على الابرة وهدخل في نفس المكان اللي سحبه منه الخيط، وهسحب خيط. هيبقى عندي 3 لفات على الابرة، هلف الخيط مرة كمان وهدخل في نفس المكان اسحب خيط. هيبقى عندي 1 2 3 4 5 لفات على الابرة، هلف الخيط مرة كمان وادخل في نفس المكان اسحب خيط. هيبقى عندي 7 لفات على الابرة، هروح جاية سحبة الخيط منهم كلهم، وبعدين هعمل 2 سلسلة. ادي 1، ادي 2. خلصنا خلاص الغرزة الاولى في ال12 غرزة اللي احنا كنا عاملينهم. هدخل بقى تحت الحلقتين في الغرزة اللي بعدها وهكرر، هلف الخيط على الابرة وهدخل كده تحت الحلقتين اسحب خيط، وبعدين اسحب مرة كمان، يعني دي كده تاني مرة اسحب فيها الخيط، وبعدين هسحب الخيط تالت مرة وكله في نفس المكان، وبعدين هروح جاية سحبة الخيط منهم كلهم. يعني بسحب 3 مرات الخيط لحد ما يتكون عندي 7 لفات على الابرة.
بسحب خيط منهم كلهم وبعدين بقفل بسلسلتين. اللي عليها الدور هدخل تحت الحلقتين في الغرزة اللي بعدها، هلف الخيط على الإبرة أو اللفة وبعدين أسحب خيط، ودي تاني لفة هدخل في نفس المكان وأسحب خيط، وبعدين دي كده تالت لفة هدخل في نفس المكان وهسحب خيط. هيبقى عندي 7 لفات على الإبرة، هسحب الخيط منهم كلهم وهقفل بسلسلتين. ادي 1 ادي 2، واكرر بقى كمان مرة. هلف الخيط على الإبرة، ادخل في الغرزة اللي بعدها تحت الحلقتين اسحب خيط، وبعدين الف الخيط تاني مرة في نفس المكان واسحب خيط، وبعدين تالت مرة الف الخيط في نفس المكان واسحب خيط. هيبقى عندي 7 حلقات على الإبرة، هسحب الخيط منهم كلهم واقفل بسلسلتين. ادي 1 2. في الدور الاولاني انا كنت عاملة 12 غرزة نص عمود، صح ولا غلط؟ صح. يعني المفروض يكون عندي كام ورقة للوردة في الدور التاني؟ 12 ورقة للوردة. هشتغلهم كده بنفس الطريقة اللي انا قلتلكوا عليها ونرجع مع بعض تاني. كده انا وصلت لاخر غرزة في الوردة، هشتغلها بنفس الطريقة وبعدين هقفلها ازاي؟ هقفلها في اول غرزة عمود عملتها، هدخل كده تحت الحلقتين واسحب خيط واعمل غرزة منزلقة، وبعدين اعمل سلسلة تثبيت كده للخيط وافصل الخيط خالص واطلعه من الابرة. في الدور التالت هغير اللون، وكل شغلي بعد كده مش هيكون تحت غرز، لا هيكون في الفراغات. كل شغلي لحد اخر الشنطة هيكون شغلي في الفراغات. هعمل برضو عقدة بداية وهدخل كده في اي فراغ في الوردة اللي عملتها وهسحب الخيط وهشتغل 2 سلسلة. ادي 1 ادي 2. هلف الخيط على الابرة وبعدين هدخل في نفس المكان هسحب خيط، وبعدين هروح جاية مطلعة الخيط من لفتين بس. هيتبقى عندي لفتين على الابرة وحلقتين على الابرة، هروح جاية لفة الخيط تاني وسحب الخيط، واكرر اروح جاية سحب الخيط من لفتين بس. هيتبقى عندي 3 لفات على الابرة. هلف الخيط على الابرة مرة كمان، هدخل في نفس المكان اسحب خيط واطلعه من لفتين بس. 1 2 3 4 هروح جاية سحباهم منهم كلهم وعاملة 1 2 3 سلسلة. نعملها تاني مع بعض. هدخل في الفراغ اللي بعده هلف الخيط على الابرة وهدخل في الفراغ اللي بعده اسحب خيط واروح جاية سحبيها من لفتين بس، وبعدين هلف الخيط على الابرة تاني ادخل في نفس المكان واسحب خيط واطلعه من لفتين بس. كده هيبقى عندي 3 لفات على الابرة. الف الخيط مرة كمان وبعدين ادخل في نفس المكان اسحب خيط اطلعه من لفتين بس. هيبقى كده عندي 4 لفات على الابرة. الف الخيط مرة كمان واسحبه واطلعه من لفتين بس. هيبقى عندي 1 2 3 4 5. اول ما يبقى عندي 5 لفات على الابرة بروح جاية سحبة الخيط منهم كلهم واعمل 3 سلسلة. 1 2 3. بنفس الطريقة بقى هشتغل كل الفراغات اللي موجودة. نعمل مع بعض واحدة كمان. هلف الخيط على الابرة ادخل جوه الفراغ اسحب خيط من لفتين، ادي تاني لفة، تالت لفة، رابع لفة. خلاص لفيت الخيط 4 مرات وبقى عندي 5 لفات على الابرة، بسحب خيط منهم كلهم واعمل 3 سلسلة. هروح للفراغ اللي بعده لف الخيط على الابرة ادخل جوه الفراغ اسحب خيط، دي كده اول لفة، تاني لفة، تالت لفة.
طبعا مع كل لفة بسحب خيط من اللفتين، ودي رابع لفة لحد ما يبقى عندي 5 لفات أو حلقات على الإبرة، بسحب خيط منهم كلهم وبعدين أعمل 3 سلسلة، 1 2 3. هكمل بقى فراغات الوردة كلها بنفس الطريقة. يبقى عدد الورق اللي احنا عملناه 12 ورقة برضو. هدخل بقى في أول غرزة عملتها وهسحب خيط وأقفل بمنزلقة، وزي السطور اللي قبل كده هسحب كده غرزة تثبيت وهفصل الخيط. خلصنا كده الوردة، يلا بينا بقى نعمل مربع الجرين. هغير اللون بنفس الطريقة، هعمل عقدة بداية وهدخل كده جوه أي فراغ وهسحب الخيط وهعمل 2 سلسلة، ادي 1 ادي 2، وهعتبر أول سلسلتين دول غرزة العمود بلفة الأولانية. هدخل في نفس المكان وأعمل غرزة عمود بلفة كمان مرة، يبقى كده دي التانية، وبعدين في نفس المكان هعمل برضو غرزة عمود بلفة تالت مرة، يبقى أنا عندي 3 غرزة عمود بلفة في نفس المكان. هدخل في الفراغ اللي بعده وهكرر هعمل فيه 3 غرزة عمود بلفة، ادي 1 2 3، واللي بعدها هدخل برضو وهعمل 3 غرزة عمود بلفة، ادي 1 2 3. اول ركن في المربع برضو بكرر وبعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان، ادي 1 2 3، وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وبعدين هكرر تاني وهعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان، ادي اول عمود تاني عمود وادي تالت عمود. بصوا ده عندي شكل ايه، شكل الركن بتاع المربع. 2 3، واللي جنبه برضو هعمل فيه 3 سلسلة، 1 2 3. عدينا 2، هبتدي بقى اعمل الركن التاني بتاع المربع بنفس الطريقة، هعمل 3 عمود بلفة وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وبعدين هرجع اعمل 3 عمود بلفة تاني في نفس المكان طبعا، 2، ودي التالتة، وبعدين في الفراغ ده والفراغ اللي بعد منه هعمل في كل واحدة فيهم 3 بس عمود بلفة. وصلنا كده للركن التالت وهبتدي اكرر فيه نفس اللي عملته في الركنين التانيين، 3 عمود بلفة في نفس المكان، ادي تاني 1 ادي تالت عمود، وبعدين هعمل ادي سلسلة 2 وهعمل تاني 3 عمود بلفة في نفس المكان، 1 2، وادي تالت عمود. هيتبقى عندي فراغين، الفراغ ده هشتغل فيه 3 عمود بلفة واللي بعده برضو هشتغل فيه 3 عمود بلفة. جينا لأول فراغ بدأنا فيه خالص وهشتغل فيه 3 عمود بلفة، وده هيبقى الركن الرابع والأخير بتاع المربع. ادي كده 1 2 3، وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وهقفل المربع بتاعي في أول غرزة عمود بلفة عملتها
تحت الحلقتين كده وهسحب بمنزلقة، وهعمل سلسلة تثبيت للخيط وهفصله. هغير اللون بنفس الطريقة بتاعت كل مرة، بعمل عقدة بداية، وشغلي بعد كده هيكون في الأركان بتاعت المربع. بدخل في أي ركن من الأركان بتاعت المربع، بدخل كده في الفراغ ده، بسحب الخيط، وبعدين بعمل ادي سلسلة، ادي 2 يعني سلسلتين، وبعتبرهم ده عندي أول عمود، وهبتدي بقى أكرر تاني نفس اللي أنا عملته قبل كده. هعمل 2 عمود بلفة في نفس المكان، ادي كده 1 ادي 2، وطبعا السلسلتين الارتفاع اللي عملناهم في الاول هنعتبرهم التالت. وبعدين هبتدي بقى اشتغل في الفراغات دي كل واحدة فيهم 3 عمود بلفة. هنفضل شغالين 3 عمود بلفة في نفس المكان لحد ما نوصل للركن بتاع المربع التاني. انا كده وصلت للركن التاني بتاع المربع اهو. هعمل فيه ايه بقى؟ هعمل فيه نفس اللي عملته في الدور اللي قبل كده، بعمل 3 عمود بلفة، ادي 1 في نفس المكان، 2، وبعدين ادي التالت، وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وفي نفس المكان هعمل 3 عمود بلفة كمان مرة. ادي 1 2، وادي التالت. هشتغل في الفراغات 3 عمود بلفة، هنا 3 عمود بلفة، وهنا 3 عمود بلفة، وهنا كمان، وهنا وصلنا للركن هكرر فيه نفس اللي انا عملته في الاركان اللي فاتت، 3 عمود بلفة في نفس المكان، دي 1 2 3، وبعدين اعمل 2 سلسلة، 1 2، وبعدين اعمل 3 عمود بلفة في نفس المكان. هشتغل بقى في الفراغات، في كل فراغ كده هنا 3 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، لحد ما اوصل للاركان هشتغل فيها 3 عمود بلفة، هفصلهم بسلسلتين، وبعدين 3 عمود بلفة لحد ما اوصل لاول فراغ. هنا خلاص اهو انا عملت كل الفراغات ووصلنا لاول فراغ اللي ابتدينا بيه. هنشتغل جواه 3 عمود بلفة عشان نكمل بقى الركن الاخراني، ادي 1 2 3، وبعدين هنشتغل 2 سلسلة، ادي اول سلسلة، تاني سلسلة، وبعدين في اول غرزة عمود بلفة عملناها بندخل تحت الحلقتين ونقفل بمنزلقة. هطلع دور كمان بنفس الطريقة كده وبنفس لون الخيط. ازاي؟ هعمل ادي سلسلة، ادي 2 كأنها اول عمود بلفة انا عملتها، وبعدين هبتدي بقى اكرر تاني نفس اللي انا عملته، 3 عمود بلفة في نفس المكان، يعتبر السلسلتين الارتفاع دول اول واحد، هعمل 2 كمان، ادي كده ده 3 اهو، وبعدين بقى هشتغل نفس اللي انا عملته في الدور اللي قبليها بالظبط. يعني كل فراغ هشتغل جواه 3 عمود بلفة، هنا هشتغل 3 3 3، هنيجي بقى على الاركان هشتغل 3 وافصل ما بينهم بسلسلتين لحد ما اكمل كل الفراغ. كده عملت دور كمان اهو بنفس لون الخيط، وجيت عند اول فراغ اشتغلت فيه خالص هشتغل بقى جواه 3 عمود بلفة، ادي كده اول واحد،
التاني، وده التالت، وبعدين هعمل سلسلتين، 2 سلسلة، ادي 1 2، وهقفل برضو في اول غرزة عمود بلفة انا عملتها. هدخل كده تحت الحلقتين واعمل منزلقة. هعمل سلسلة تثبيت وافصل الخيط. هنغير اللون بنفس الطريقة، هعمل عقدة بداية، وبعدين هسحبها كده من جوه الفراغ، واعمل 2 سلسلة، ادي 1 ادي 2، واعتبر ده العمود الاولاني، واشتغل بقى بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها قبل كده. عمود بلفة يعتبر ده التاني، وبعدين 1 كمان ويعتبر ده التالت، وارجع بقى اكرر تاني الفراغ اللي بعده هشتغل 3 عمود بلفة. وهكذا بقى كل فراغ 3 عمود بلفة. وهنيجي عند الأركان هنعمل 3 عمود بلفة، وبعدين نفصل بسلسلتين، وبعدين 3 عمود بلفة، وطبعا كله في نفس المكان. ده كده الركن او الكيرف بتاع المربع. هنبتدي بقى في كل فراغ من دول كده، ده شغلي كله طبعا في الفراغات، بنشتغل في كل فراغ 3 عمود بلفة، وبنيجي بس في الركن بنفصل بسلسلتين، وطبعا بنشتغل 3 عمود بلفة في نفس المكان، ونفضل بقى شغالين كده في الفراغات، ونيجي في الأركان نفصل بسلسلتين لحد ما اوصل للاخر خالص او لاول فراغ بدأت بيه. وبشتغل في اول فراغ بدأت بيه 3 عمود بلفة، وبعدين افصل بسلسلتين، وبعدين اقفل بمنزلقة، هرتفع 2 سلسلة، وهعيد نفس اللي انا عملته ده بالظبط بنفس اللون. هنا كده عملت دورين من اللون الكحلي، فاضل بقى بس اول فراغ هشتغله معاكم. هنعمل طبعا زي ما تعودنا 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3، وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وهقفلها في اول غرزة عمود بلفة بغرزة منزلقة، وهرتفع سلسلة تثبيت للخيط، وبعدين خلاص كده مش عايزة الخيط تاني ومش هرتفع اكتر من كده، هفصل الخيط. هنضف بقى الخيوط، نضفتها كده خلاص. هبتدي بقى بنفس الغرز بنفس الطريقة بنفس كل حاجة، هعمل قطعة كمان زيها بالظبط، ويلا بينا على التقفيل. ده وش الشنطة، انا مش بقفل من وش الشنطة، انا بقفل من الظهر، بقلبها كده زي صفحة الكتاب، وبعدين بروح جاية حاطة الجنبين قدام بعض كده بالطريقة دي. ده الظهر بتاع الشنطة. بجيب بقى الجنبين كده قدام بعض، وبالإبرة وبالخيط بتاع الشنطة هدخل كده في الفراغ اللي في الجنب بتاع المربع، هسحب خيط، وبعدين هعمل سلسلة. وهعمل ايه بقى بعد كده، هحط كل غرزة هدخل كده الإبرة تحتها مع الغرزة اللي قدامها تحت الحلقتين، وهسحب خيط وهعمل غرزة حشو. الغرزة بتاعت الجنب مع الغرزة اللي قدامها هسحب خيط وهعمل غرزة حشو. هفضل بقى كل غرزة مع اللي قدامها اسحب خيط واعمل غرزة حشو، وهقفل الجنب كله بنفس الطريقة كده، كل غرزة مع اللي قدامها تحت الحلقتين بغرزة حشو.
كده وصلنا للاخر، وفي الفراغ كده هروح جاي داخله بالابره سحبه خيط وعامله حشو، وهعمل كمان سلسله تثبيت للخيط، وبعدين كده خلاص بقى افصل الخيط بتاعي وابتدي انضفه في جسم الشنطه. وبعدين هقلب الشنطه على الوش بتاعها، وده حجمها من جوه واسع جدا. ويلا بقى نعمل البطانة. دي بطانة جوخ بتنيها على 2، وبحط الشنطة عليها كده، وببتدي اسيب 2 سنتي كده من كل اتجاه عشان اعمل حساب الخياطة، وابتدي اقص بالمقص. وخياطة عادية خالص هبتدي اخيط الجنب ده والجنب التاني. بعد ما خيطتها دخلتها جوه الشنطة وثبتها بدبابيس. خيطتها خياطة عادية جدا، ركبت لها سوستة، تقدري بقى تركبي سوستة او تركبي مغناطيس، دي حاجة ترجعلك. وده شكل البطانة من جوه. هنعمل ايد الشنطة ازاي؟ هسيب شوية خيط كده وهبتدي اعمل عقدة بداية، وهعمل 4 سلسلة. ادي 1 2 3 4. من السلسلة التانية هدخل جواها وهعمل غرزة حشو، يعني هعمل 3 حشو. ادي 1، ادي 2، ادي 3. هرتفع سلسلة، وتحت الحلقتين هشتغل غرز حشو عادية خالص. هفضل بقى شغالة غرز حشو لحد لما اوصل للطول اللي انا عايزاه. هنا انا ارتفعت 60 سنتي. هسيب برضو شوية خيط كده في الاخر وهفصل، وبالخيط بقى اللي احنا سيبناه ده بإبرة تنظيف، وهبتدي اخيطها في الجناب بتاعة الشنطة. وباقي الخيط بخفيه كده تحت الغرز. هخيط الجنب التاني بنفس الطريقة. انا بعد ما خلصتها على طول استخدمتها من كتر ما هي عملية وشيك وبتليق على اي حاجة، وانا مش هقدر اقولكوا غير ان انتوا اعملوها وادعولي. وان شاء الله ان شاء الله ما تعملوها بنفس الطريقة كده معايا في الفيديو واحدة واحدة، هتطلع زي ما انتوا شايفين قدامكم كده بالظبط. يلا بقى ما تنسوش الاشتراك، وكمان تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اي فيديو بنزله. لايك وشير وكومنت، اكتبي لي رايك وقولي لي بتشوفيني من اي مكان، واستنوني بفيديو جديد.